وهو الجبار المنتقم الجود والكرم هلا علينا وهو المقيت الذي خلقت نفسي بكائن أنتقم الجود والكرم هلا علينا وهو الحكيم الذي أزالك نوما لم يكن زاياه قدرك يا حكيم الجود والكرم علينا الذي قسمه حداما والنهار جل الوجوه الذي قسمه حداما الذي قسمه حداما والنهار الذي قسمه حداما قد صدرها خداما أفعال الله الذي أسانا خداما ولا تسبيسي فيها لا إله إلا الله